بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. شنو غادي نقول لكم يا بعض العيالات، يا بعض المجرمات، يا بعض النصابات، يا بعض اللي خربتوا الأسر وشتتوا العائلات وحرمتوا الرجال من ولادهم ودخلتوا الرجال للحبس ودرتوا شكايات كيديه وديتوا الرجال رزقهم وحزتوا لهم على الخلصة ديالهم ودرتوا لهم الدعاوي ديال الكيد والسعايه وانت ما عاطيه حتى درهم في الدار ودرتوا لهم الدعوة بالنفقة. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم يا بعض العيالات المجرمات. كي غادي تلقاو الله يا بعض العيالات، كي غتلقاو الله. كتبقاو تسبوني انا وكتسبوا الوالدية، ما حشوماش عليكم. واش انا بوحدي عباد الله كنهضر على شي حاجة اللي ما كايناش؟ هادشي باين في المجتمع المغربي بان العيالات تغيتو، اغلبية العيالات تغيتو في هذا المجتمع المغربي. والله العظيم تغيتو بالله، والله العظيم. هاد صندوق النقد والامم المتحدة خربوكم، غادي يخربوكم ان شاء الله يا بعض المجرمات. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. خربتوا الرجال وبكيتوهم وشربتوهم على امواتهم وعلى خوتهم وعلى ولادهم، ديتو لهم رزقهم. وهذيك المشعوذه كتوكلوا الرجال الشراوط وتسحر لهم الشراوط والخرقه وتوكلوهم السموم. الحمد لله، لعنة الله عليكم يا بعض المجرمات. وانا كنحيي النساء الشريفات العفيفات الطيبات، كنموتوا عليكم حنايا، حنا ما عندناش تعميم. كتلقاو الله يا مجرمات، كتلقاو الله، كتلقاو الله، او كتلقاو الله يا بعض النساء. حسبنا الله ونعم الوكيل. عايروا فيا كما بغيتو، غير ما تجبريش يمي والوالدة ديالي الله يرحمها، اما عايروني قولوا لي اللي بغيتو، ماشي راجل ميتي مشماتة، عايروني انا. يا حيد لك الوالدة الله يرحمها، الوالدين العاهرات، يا ديك المجرمات الفاسقات، يا ديك السحارات الميكروبات، يا ديك بعض العيالات الميمات، بعض العيالات النجارات، بعض العيالات المطلقات، بعض العيالات الاراملات، بعض العيالات الموظفات المسلمات. غير ما تعايروا الناس الوالدة وعايروني انا، ماشي مشكل. انا مشيت دخلت لهاد الجمعية عرفت بان غادي نلقى اكراهات ونلقى السب والقتل، ماشي مشكل. انا نقبل هادشي بما انني كما تيقول لك المثل اللي دار راسو في المخر ينقبو الدجاج، ماشي مشكل. نقبو كيما بغيتي، ما تعايرونيش الوالدة الله يرحم لها الوالدين العاهرات، هذيك العاهرات الموسخات، لا سميتكم مرا ولا سميتك بنت حره ولا ميمه ولا مطلقه ولا عازبه ولا ارملة، ولا تعايرين مباشرة. ما تبقاش تعايريني في التليفون يا العاهرات يا الموسخات. انا راه كنهضر في الصالح العام، كنهضر بان الرجال مساكن تخربوا من العيالات المجرمات، هرتوا الرجال مساكن ولاو مساكن الهم اللي عندهم والمصيبة اللي عندهم في الدار هي المراة. علاش ما كتحاولوش على الراجل، كتبغيو توصلوا دغيا، كتبغيو غير الزواج وديروا الولاد وتليكيديو الراجل. حسبنا الله ونعم الوكيل. واش هذا الراجل مسكين شكون اللي تيدافع عليه في هذه البلاد هذه السعيدة؟ شكون هذا الراجل اللي تيدافع عليه؟ الله ياخذ فيكم الحق ديال المجرمات، ديال المجرمات. الله ياخذ فيكم الحق. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. الله ياخذ فيكم الحق. ما كنعممش، نهضر على المجرمات الخائنات النصابات، هذيك المحرومات، بعض الموظفات، بعض العائلات اللي في اوروبا، بعض العائلات اللي في المغرب، مشعوذات النصابات، قهرتوا الرجال. الله يعطيكم الحق. الله يجعل الله يتلي لكم وغيتلي لكم ان شاء الله. الله سبحانه وتعالى ربي كبير، ربي كبير يا المجرمات. شربتوا الناس دخلتوا الحباسات وتهمتوا شكاية كيديه ودرتوا لهم شهادة الصوت، شهادة بان ما تيصرفش عليك، وحرمتوهم من والديهم وولادهم، وديتوا لهم رزقهم وحيدتوا لهم الاراضي ديالهم والديور، خويتوهم وسزيتوهم. لعنة الله عليكم وبالله عليكم. واش هذا هو الزواج في المجتمع ديالنا؟ واش هذا هو الزواج؟ بنادم تيتزوج يمشي له رزقو تيتخلى من حياته، تيكتزرزر عند النيابة العامة وعند البوليس وعند الدرك. هذا هو الزواج عندكم، هذا هو الزواج. عباد الله. اللي غادي يكمل ديالي ضربوه، اللي غيكمل ديالو غادي يتزلزل في المحاكم وفي النيابة العامة وفي الشوارع الكيديه وفي الحبس والسيتي، حرمان الاولاد من الاب ديالهم. لعنه الله عليكم يا المجرمات. اي عاهره كدابز مع راجلها، اول حاجة كدير كتحرمو من الجنس وكتحرض عليه الاولاد، كتدير له شكاية كيديه في المحاكم. ما كتقاوش الله، ما كتخافوش من الله سبحانه وتعالى يا المجرمات. يعني كتناقشي معاه، كتحرميه من الجنس، كتحرميه من الفراش، كتحرضي عليه الاولاد، وتديري به شكاية كيديه. لعنه الله عليكم يا المجرمات. لعنة الله عليكم يا المجرمات، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. انا كنقول لكم هذيك الكلبات، هذيك المهمات، بعض المهمات، بعض الارامل وبعض الموظفات وبعض الصفات وهذيك الخائنات المطلقات كتسبوني الوالدة ديالي الله يرحمها، وانا قولوا لي عليا انا كنتقبل منكم اي معياري، ما تبنيش الوالد ديالي. علاش سميتكم الجهل يا بعض العاهرات؟ صونوا عليا بالنمره، ما تصونيش عليا numéro privé يا بعض المجرمات يا العاهرات يا الموسخات. تكون لعنة الله عليكم حتى اليوم البعث. تفو عليكم يا بعض المجرمات، لعنة الله عليكم، لعنة الله عليكم. انا بعدا لعنة الله عليكم، لعنة الله عليكم. انا ماشي ديال جمعية خارج الوطن المغرب وكنتيري في العيالات، انا وسط البلاد ديالي كنموت عليه وكنموت على الملكي. كنتحداكم يا بعض العاهرات يا بعض العيالات. هادشي اللي غدا نمشي امريكا ولا كندا ولا بريطانيا ولا المانيا، من غدا نمشي نقطع الطيارة ونمشي نبقى نسبكم لهيه ونخلي ما نقول. انا في بلادي وما كنعممش، في بلادي كندير هاد الجمعية وبلادي نقول لكم العاهرات يا بعض المجرمات يا النصابات. وهي خوتكم الحق، قهرتوا الرجال، شتتوا الاسر. فيروس يا عباد الله، انتم فيروس كثر من الماء القاطع، انتم كثر من الماء القاطع، وكثر من الطاعون، وكثر من السيدا، وكثر من كوفيد 19. انتم يا بعض المجرمات كتشدوا الراجل مسكين، كتشويوه، كتلواو عليه بحال الحنش، كتقهروه مسكين. الله ياخذ لكم الحق. شحال من واحد حمقتوه، شحال من واحد ديتو له رزقو، شحال من واحد بكيتوه، شحال من واحد دابا مجرجر في المحاكم. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. يلا نخليكم باش نكمل شوية التدريب ديالي، عندي واحد الحصة دابا نكمل التدريب، ولقاء اخر ان شاء الله. الله يخلينا من النساء الشريفات العفيفات الطيبات، والله يهدي ما خلق، والله ياخذ حق المجرمات، هاد الصدقات، العشوريات، هاد النكارات، هاد السحارات، هذاك الارملات الصبات، هذاك الموظفات الصبات، هذاك العيالات اللي بعض العيالات اللي في اوروبا الصبات. كنهضر انا على جميع انواع العيالات الصبات، منهم موظفة، منهم ضربات بيت، منهم خارج الوطن في اوروبا، منهم في جميع العالم. المغربيات الله ياخذ الحق يا بعض المغربيات، لعنة الله عليكم. يلا دابا ندير الحصة ديالي، واحد الحصة ديالي وحنا معكم. يلا خوتي، الله يخلي لنا الملك ديالنا محمد السادس، الله يخلي لنا النساء الشريفات، والله يخلي لنا الله يخلي لنا الرجال الشرفاء، والله يخلي لنا النساء الشرفاء. تحياتي لكم، تحياتي لكم. معكم فؤاد الهمزي، حقوق الرجال المخربين المعنفين المقهورين المعذبين المسحورين المهلوكين من بعض اللفعات، بعض النساء الشيطانات، بعض العيالات الصبات، بعض العيالات الخائنات، بعض العيالات المشعوذات، بعض العيالات اللي ما عندهم لا دين لا ملة، ومصيرهم شي حاجة اكثر من جهنم، شي حاجة اكثر من جهنم. وتحياتي لكم والسلام عليكم. الله فرصة أخرى إن شاء الله. تحياتي لكم. يلا السلام عليكم وشكرا. يلا سلام.